لا c'est Donc راه تبعتو كلشي في ال live. Bon شوف النقاش. السبب خصومه ديال المخالفة اللي ما واقع. دابا يا صاحبي كمل السؤال. خليه يكمل، خليه يكمل. Sinon غادي نمشي. سير ساعة شوية. Donc شفتو بما c'est vrai كان شوية الدم سخون. نقادو تنقادو. هذاك donc ما كاينش مشكل انه في الاخر ملي خرجنا بالقرار خرجنا بكل شيء متوافق. C'est bien النقاش كان على التسيير واللي عجبهم واللي ما عجبهمش في الاخر كل شيء صدق على التقرير الادبي بالاجماع والتقرير المالي بالاجماع. ومن بعد كانوا بعض النقاط اخرين اللي كان واحد المشكل داخلي بيناتنا، وفي الاخر راه تخدا واحد القرار انه في بلاصة ما نصوتوا على شي منخرط باش يتطرد، انه هو اللي يتقدم استقالته، قبلناها منه. ومن بعد كان المشكل ديال الشركة باش نشوفوا شنو هو التصور ديال الرؤية ديال المنخرطين باش نخدموا عليها. يمكن ما فهموش مزيان شنو هو، donc اتخذ القرار انه باش هذيك النقطة تخرات الجمع العام اللي حنا غنديروا جمع عام استثنائي ان شاء الله من واحد شهر ولا 10 ايام ولا شي حاجه، حيت déjà غنجدوا نحلوا الباب ديال تسجيل الانخراط غدا ان شاء الله. وغادي نديروا واحد الجمع استثنائي اللي غادي ندوزو فيه القانون الداخلي ديالنا، وغادي من بعد نعاودوا نطرحوا داك النقطة بوحده الفريدة اللي توخرت. هادشي اللي كاين، وسمحوا لنا راه 5 الصباح هادي وانتم عييتوا. شكرا بدل انكم بقيتوا حتى هذا الوقت، وسمحوا لنا حتى حنا الا كنا راه ما نضناش من الكرسي من 7، وشكرا.